كيف كتشوفوا البنات، اليوم درت السبانخ، يعني بحال البقوله نتاعنا المغربيه، ولكني درت لها واحد الاضافة كتجي رائعة وبغيت نتقاسمها معكم. كي كتشوفوا قطعت السبانخ وفورتهم، وقطعت البصله هنايا الحمراء والثومه البنات كنحكوها في المحكة. كي كتشوفوا كندير كلشي في المقله، كنزيد عليهم الحامض مصير وكنقلي كلشي فوق البوطه، وكنزيد عليهم كيف كتشوفوا الحامض مصير وكنقلي كلشي فوق البوطه، وكنزيد عليهم قزبر ومعدنوس مقطع رقيق وزيت الزيتون. من الافضل كديروا زيت الزيتون ولا كتخلطوا اللي بغيتو. المهم كنديرهم فوق البوطه وكنقليهم مزيان، وكنزيد عليهم السبانخ من بعد ما تفورات كنزيدها عليهم حتى كيتقلاو، عاد كنزيد عليهم السبانخ. هنايا زدت القزبر والمعدنوس كيف قلت لكم، وكنضيف كذلك السبانخ من بعد ما فورتها. كتجي البنات الطيبة نتاعها بحال البقوله، كتجي رائعة. المهم انا كنعوض بها البقوله، كنعوضها بالسبانخ. صافي كنحركو هنايا في المقله كيف كتشوفوا، كنضيف فلفله حمراء بزايد والكمون، والاضافة الاخرى اللي كنضيفها كنزيد القشطه السائلة البنات، وكنبقى كنقليها حتى كتجمع مزيان، كتجي روعه. وهذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي رائعة، جربوها.